الاخوان السلام عليكم. كارثة عظمى، كارثة عظمى، كارثة عظمى بمعنى الكلمة الاخوان. حريق، واحد الحريق شد في واحد القيصريه. انتم كما كتشوفوا البشر، كاين شي 100 ولا 120 الف ديال البشر، كاين البشر بزاف هكا في الزنقة، والقيصريه فيها تقريبا شي 2000 متر، قيصرية كبيرة فيها شي 1500 حتى 2000 متر، فيها شي 80 محل، وفيها المعامل، وفيها البنات خدامين، وفيها التجار. المهم خسائر مادية وبشريه، وبالنسبة للخسائر المادية كتقدر بواحد 10 حتى 15 مليار، كتقدر بواحد 10 حتى 15 مليار. شوفوا الاخوان العافية كي دايرة، العافية زعما داكشي غريب، داكشي غريب الاخوان. قيصرية جات في مدينة فاس، باب فتوح، قرب الدائرة الامنية وقرب الملحقه الادارية، حدا الدائرة ديال القايد مثلا باللغة الفصحى ديالنا، وحدا الدائرة ديال البوليس. البومبيه تعطلت، عاد جات تعطلت نص ساعة، والبومبيه فاش جات خاوية، جات تقريبا فيها شي 200 متر كاع. يلاه ضربوا شوية في الباب وخوات لهم ولاو مشاو يعمروا تما فين زادت شغدت العافية بالمعقول. دابا هذا راه الباب شاده فيه العافية، شاده غير في الباب وداخله لداخل، والبشر راه لداخل. واحد السيد كنعرفو كان خرج هكا هربان، ولا دخل يهز غير الفلوس زعما ولا يخرج، ساعة حاصرته العافية ومات، الله يرحمه، الله يرحمه. التعازي حارة لاهله. حاليا دابا في الليل كاينه الحصيلة، في الليل كاين شي المهم شي 20 اللي راهم في الطبيب، 4 ميتين، 4 ديال الاشخاص توفاو تما. والغدا في الصباح اللي هو هذا النهار دابا فاش كنصور لكم، البارح كانت نهار 5 في الشهر واليوم 6 في الشهر، نهار 5 في شهر 6، واليوم فاش كنمونطي لكم هذا الفيديو اليوم 6 في شهر 6. هذا النهار ما خلاو حتى شي واحد يدخل القيصريه، ومازال كاين الموتى تما لداخل، مازال كاينه الموتى، لحقاش كاين كلشي ميكا، الحوايج ميكا، وكاين معمل فيه البانيويات والبوطات ديال ميكا. والمهم داكشي خسائر بشرية وماديه بمعنى الكلمة. الاخوان ما نبقاش نهضر بزاف، نخليكم كتشوفوا هذا المشهد، هذا المشهد المرعب. هذا الفيديو رانا غير بغيت نحطو عندي في القناة، راه شركاء اليوتيوب كيمنعوا هاد الفيديوهات المرعبة، غير بغيت الاخوان نحطو عندي في القناة، ونتمناو من الله ما يتحضرناش، ولا ما كاينش ما غنحطش فيه الاعلانات، ما نحطش فيه الاعلانات، ما غنديروش تحقيق الربح. باش هذا بغيت غير نبارطاجيه مع الناس. هادشي اللي كاين الاخوان. شوفوا كي العافية شاعله زعما بمعنى الكلمة، البومبيه عاد جات ودابا راه كيطفيو. والحصيله قلت لكم الحصيلة ديال النهار 5 في شهر 6 كانت شي 20 اللي مخنوقين طلعوهم للطبيب، وكانوا 4 في الوفيات. وهذا النهار راه كتزاد الحصيلة، واليوم كاين المخزن مطوق الدنيا، ما خلاو حتى واحد يدخل القيصريه، تما ليها ما خلاوهمش يدخلوا. دابا راه شدت هي، راه المهم ما بغيتش نهضر على شنو هو السبب ديال هذا الشيء، السبب راه باين وراه عارفينه الناس الحومه راه عارفين السبب، ما بغيتش نهضر فيه. هذا الشيء اللي كاين الاخوان. المهم حنا كنهضروا على الحريق باش نقول لكم ها شنو كاين، ها شكون حرقها، ولا كي ولا كيفاش شب هذا الحريق، ما نقدرش نقول لكم. المهم كارثة بمعنى الكلمة، كارثة في الارواح وكارثة في المال. وكانوا واقفين حدايا شي ناس، عرفتي الراجل كي داير كيفتن بالزين، الراجل لاباس عليه تقريبا كيلعب بواحد المليار ولا مليار وشوية د الفلوس عنده تما. المهم السلعة كاينه تما، السلعة d'origine، كاين pièces d'origine، داكشي كيجي ديال الدار البيضاء، كيجي ديال تركيا، كيجي ديال حتى من الخارج كتجي السلعة تما وكتفرق بالجملة. هاد القيصريه هادي محل كيبيعوا فيه بالجملة، فيه المحلات كيبيعوا بالجملة. ما بغاتش تطفى لهم العافية ولا بغات تطفى. البومبيه جات ناقصه من الماء في الاول، وفي التالي عاد ولاو مشاو عمروا شي نص ساعة، وهما وحده اخرى هي عاد جات واحد البومبيه وحده اخرى، ويمكن هي اللي جات في التالي جات خاوية. هما سحب لهم شي حريق، قالوا حريق في الباب ديال القيصريه، زعما جاو دغيا غيطفيو ساعة، يلاه خواو داك الماء تما ولاو مشاو عمروا. شوفوا التسيود الماء كي داير، واش هذاك التسيود الماء هذاك؟ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وصافي ما عندنا المطاريان، وما عندناش المسؤولين الشرفاء الصراحة. عندنا اجهزة وما عندناش المسؤولين الشرفاء. هذه امها راها لداخل مسكينه، واحد بنيته تمايا راه دايرة الراسطه، امها راها لداخل. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. نخليكم الاخوان تشوفوا هذا المشهد، هذا مشهد مرعب. هذا خويا ياسين الدريري ولد حومتي. شتي غير المواطنين شادين داك، ما كيعرفوش حتى يطفيو العافية. ها انتم هذاك غير مواطن شفتي كيلعب بال tuyau. لا حول ولا قوة الا بالله. وحتى البشر ما عندناش حنا توعيه البشر، ما خلاوهمش يخدموا، داير لهم الزحام بزاف. وتسرقت اللي تسرق واللي تعمر في المواتر في ال triporteur، الحوايج تسرقوا ومشاو. واحد مسكين كيموت، وواحد مشات له سلعته، وبنادم كيسرق. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بحال هاد القيصريه خص تما تكون ديك اللي كتعمر منها البومبيه، ديك الجعبه الماء الكبير اللي كتعمر منها البومبيه، نسيت سميتها، خصها تكون تما باب القيصريه. كما كيجيو كيفرضوا عليك كيقول لك خصك تكون قرعه العافية هنا، تما خصهم يديروا قادوس ديال البومبيه، ملي تعمر البومبيه غير من تما، وبلا ما تكون البومبيه بحال دابا يديروا غير شي اجهزة بحال شي compresseur كيطلق الماء، هذاك خصو يكون تما. هذه قيصرية، عرفتي قيصرية انا قلت لكم ما بين 10 و 15 مليار ديال السلعة، 10 و 15 مليار ديال السنتيم اللي كلها كلات الردم. كاين شاكات دموالين، كاين موالين السلعة عاطين السلعة ديالهم غير بالشاك، الشاك تحرق. دابا شكون غيتبع دابا هذاك مول السلعة اللي سافر بالسلعه؟ راه مشى باعها وعاطي لمول المحل الشاك، ويمكن الشاك تحرق مشى، اليطره تحرقت، الدفتر تحرق، ما بقات حتى حاجة، راه حتى حاجة ما بقات. راه كاين تما حدا القيصريه، فوق القيصريه كاين شي ديور كنقولوا لهم بلديين، ديور بلديين كانوا غير ديك الكايزه بالخشب، داك الخشب قديم ديال الستينات والخمسينات، شدت فيه العافية تا هو كلشي هود للارض. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. شوفوا الاخوان، كارثة عظمى، كارثة عظمى بمعنى الكلمة. نتمناو من الله الرحمة للوالدين، العائلات هاد الضحايا، نتمناو من الله سبحانه وتعالى يرحمهم في هاد العواشر ويدعيوهم بالرحمة الاخوان. هاد الفيديو والله ما كنت غنطلقو، غير منين صورت بغيت نشاركو مع الاخوان ديالنا اللي كيشوفونا من الجالية ومن جميع الدول المجاورة. الله يصوب شي تصويبات الخير، والله يخلف لهم ما ضاع، والناس اللي ماتوا الله يرحمهم، والاهالي الله يصبرهم. هادشي اللي كاين الاخوان، خليكم مع الفيديو. شوف داك الدري، واحد الدري راه الفوق كيرش غير بال tuyau، جابدو من الروبيني وكيرش به، واش الروبيني غي لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. حتى لا رادي باش قطع الضوء تعطلت، عاد جاو من الفوق قطعوا الخيوط ديال الضو، حيدوهم باش ما يبقاش القيصريه داخل لها الضو، باش ما يبقاش هما كيطفيو وهي كتشعل، لحقاش الخيوط ديال الضو كلاتهم العافية ولاو كيتلاقاو هكا، كتشعل العافية واخا كيطفيوها كتولي تشعل. داكشي غريب الاخوان، داكشي غريب بمعنى الكلمة. لا حول ولا قوة الا بالله العلي. شوف البشر، ما فهمتش انا علاش الناس كيزيدوه هكا حدا العافية وحدا الخطر. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. والله يصوب شي تصويبات الخير، والله يخلف لهم ما ضاع. هادشي اللي كاين. انا كنقول لكم حق الله، لا واحد الراجل كان واقف حدايا مسكين، الا تقول عرفتي كي الكرافاطه كي دايرة، انا ناض هربان من المكتب ديالو وخرج برا. راه في الاول بديت عليه الهضرة وما كملتهاش، يكون كيلعب بواحد المليار والصرف تما عنده، والله لاباس عليه. ناض خرج برا وبقى مسكين غير كيبكي وكيشوف فيها كتحرق، وهو واقف برا تبارك الله، الزين اللي عطية الله والنور اللي عطية الله وداك اللباس اللي لابس جاي معاه، ما بغيتش ندور نصورو. الراجل لا حول ولا قوة الا، وعاد تبقى تصورو ولا تهضر معاه، ما جياش والله، ما جيب الله. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. نطلبوا الله السلامة للجميع، نطلبوا الله السلامة للجميع. راه اللي يطلب السلامة. هاد الفيديوهات اللي صورت راه غير شديت التليفون وبقيت كنصور، ما عرفتش ما ريقلتش التليفون شنو نصور، زعما واش اليوتيوب ولا الفيسبوك، واش افقي ولا عمودي. كنت والله الا غير صورت وشفتو وصافي. شوف دابا عاد راه دابا جات البومبيه الثاني، دابا راه ولاو جابوا الماء، دابا راه عاد كيطفيو عاوتاني، لحقاش العافية دخلت في القيصريه، راه بدات غير في الباب، دابا دخلات لداخل. بنادم مسكين كانوا كيعيطوا له في التليفون، كان كيهضر معاهم شوية قطع ما بقاش كيهضر، تخنق مات ولا ما نعرف، بقى التليفون كيصوني وهو ما كيهضرش ما كيجاوبهم. طلعوهم غير من السطح من واحد الجهة وحده اخرى، تقبوا واحد القزدير وطلعوا للفوق بحال دوك الدراري اللي كاين الفوق، راه طلعوا وعاد جبدوا شي جعيالات ولا شنو حيين هما اللي جبدوا، الاخرين كلشي بقاو لداخل. بنادم غيهبط يوحل تما، ما هبطش ما دخلش لعندهم، هما اللي البومبيه براسهم مبغاوش يغامروا ويدخلوا لتما، صافي كيجاو كيطفيو العافية ونبينا عليه السلام. ما يقدرش بنادم يغامر براسو، واحد كيموت وانت تدخل تموت معاه. نطلبوا لهم من الله الرحمة ان شاء الله، سيدي ربي يرحمهم في هاد العواشر ويصبر الاهالي ديالهم. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هذه البومبيه الثانية اللي جات، دابا الثالثة، دابا راه كاين ثلاثة د البومبيات، التالي عاد جا ال matériel مزيان، عاد جات واحد الطويوطا عامرة بالتيويات، يكون فيها واحد جوج كروميت ديال التيويات، وعاد جاو ثلاثة د البومبيات، وانا غادي بحالي، والرابعة عاوتاني داخله، ما لقيتش فين تسطالي بصوت البشر، البشر كيطلع فوق منا. ما حتى عندنا الشعب، عندنا الصراحة الشعب ماشي هو هذاك والله، ما بقى لا خوف لا حياة لا حشمه لا حتى حاجة، بنادم ما كي. الله يرحم الجميع وربي يعوضهم دوك الناس اللي كاين الاخوان. والسلام عليكم، ونخليكم تكملوا حتى ما بقى من الفيديو. والسلام عليكم، ودعيو بالرحمة لهاد الاخوان، وربي يخلف لهاد الاخوان وداكشي اللي كاين الاخوان. تبع عليهم.